السلام عليكم متتبعي قناة طارق لحمام الزينة وحمام سيفيانوس. عودة إليكم فيديو جديد، فرجة جديدة ومتعة جديدة. اليوم إن شاء الله 3 2 ديسمبر، توليعة مسائية الإخوان. جينا نوريكم شوفوا التطورات ديال الحميمات فين مشاو، شوفوا الزغيلين ديالنا فين اللي فقس الفريخ ديالنا. وأتمنى يكون فيديو ممتع جميع متابعي قناة طارق. بسم الله الرحمن الرحيم. داو معي انا الله يبارك. انت ورا ولا انت واعر تبارك الله، خطوك مزيان تبارك الله. شوفكم فيها الله يبارك. نوليو ندخلوها تشدوهم نديروها من التكاير الاخر ولا الله يبارك. شدونا ماشي والو. هذا لا، هذا لا، هذا لا، هذا لا، هذا لا الزعيرة ديالنا، هذا لا. الكينغ اخوتي. الكينغ راه زيارة اخوتي، والله تكاير واعر. انا التيوا ديالنا، التيوا تبارك الله عليها خرجت مزيان وراه باغا تبيض عاوتاني، حمقاتني النسوان. هاد الدور تلقاها بيض. جبدو التكايرة البيع الإخوان، راه الحميمات راه غادي نبيعهم واقيلا كاملين الإخوان. راه تنظن إن شاء الله يكون آخر فيديو واقيلا تنقول إن شاء الله. وأنا غادي نسافر وما لقيتش كيفاش ندير الحمام. وأنا الكينغ الإخوان. تكاير واعر الإخوان، مواصفات واعر. يلا الكينغ وراه تيوكل الإخوان. هاي إذا ما توكل كذا يولي زيان تبارك الله. عنده واحد البوشون تبارك الله، مازال ما تيبينش، مازال ما مبينش. الله يسخر. وهو اوج سنان بخير مبيت. طلقوا بريمو نتولى في بريمو. الله يبارك. انا بريمو تذكر البيع الاخوان. انا نخلي لكم نمر التليفون هنايا، والله يسخرنا فيه. راه النسوة ديالو اللي تتقرقر. هاي النسوة ديالو هذا، النسوة ديالو راه كوبلا ما شاء الله، الله يبارك، الله أكبر كثيرا. قطعوا الفيديو الإخوان تيدوز أذان، وحنا عدنا لكم نكملوا الفيديو نبدا الأذان. أنا الإخوان تيوا تبارك الله مواصفات راه زوين. الفيديو شوية مظلم، راه تنصور مع المغرب. نشوف نديرو فلاش. ماشي دير فلاش. المهم ما علينا، نزلوها لهنا. زيد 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 زيد. زيد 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 زيد. تولى على خير مولاي تبارك الله. طب جويجات طب، الله يبارك. انا بريمو، انا بريمو. انا تبارك الله حتى الجويجه ديال الفوا ها هي راه غارقة، هانتيوا حتى هي راه غنبيعها. اللي بغى شي حاجة يتواصل معايا، غنخلي لكم الرقم ديال التليفون هنا في الفيديو ان شاء الله. وهذا ما كان الاخوات، نشوفوا عاوتاني فين نسكنوا سكنه جديدة ونتانستالاو ديك الساعة نوليو نتولاو معاكم. هذا يوم انا الله يسخر الاخوة. خرج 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 خرج. انا الشيخ الله يبارك. وراه المغرب دابا الاخوة، راه المغرب دابا، راه هذا اذان المغرب. هذا ما جينا نديرو هاد الفيديو نتولاو نولاوكم معنا. الله يسخر الجميع. خلوهم يدخلوا يبيتوا، خرجوا بعد هذا. رانا الوليد الله يبارك. واش شنو يدير ديالنا؟ هذا راه ولد بريمو الاخوان، ولد بريمو بيلا، تا هو اللي دات جوجه غيديها معاهم. والله يسخر له فهم. يلا دخل دخل دخل. ماكلة واكلين شاربين، هذا الشيء اللي بغينا الحمد لله. تبارك الله هاد انتي وهادي نحاسية صلاحة تبارك الله عليه، خدام اللي ديها ما يندمش هذيك النسبة. هذا تخد تاكل نتايا، تخد ترقد، سير الضلال اللي ترخيك وانت تاكل. انا اخوان البوا بغا يقلع من اللي جا عندي هو باغي يسب. البارحة الاخوان راه شديتو من الفوق، البارحة راه كان غادي، راه حيدت له حتى دوك جوج ريشات اللي كنت خليه طوال، عايق بهم وانا نحيدهم. والله لا البارح كان غادي من مولا قاعد ما كاينش البوا، ما تعرفش راسو مقاس ولا سماشد. ونخليكم الاخوان، تحياتي لكم، حتى نشوفوا فينا نتانستالاو. دابا راه مدينة جديدة وسكنه جديدة، وديك الساعة نديرو شي جويجات عاوتاني نتولاو فيها، نبداو من الصفر عاوتاني. ونخليكم غادا مع السلسلة ديالنا ديال من مبتدئ المحترف. والله يسخر، الله يسخر الجميع. انا الكينغ، تحياتي تحياتي لك، فرجتينا ولاتينا تبارك الله عليك. يلا اخوان تحياتي لكم وعودة اليكم ان شاء الله. إلا زدنا طولنا معكم في الاولى رحنا معكم ان شاء الله بحول الله.